السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا لكم من جديد فيديو جديد. اليوم غنبارطاجي معكم بعض المواضيع المهمة اللي كنت تسأل فيها، فما كنجاوبش في لي كومونتير، يعني قليل في كتجيني الفرصة انني نجاوب، ولكن قلت علاش لا ما نخصصش لكم واحد الفيديو ونجاوبكم على هاد التساؤلات. من بين التساؤلات اللي كثار هي مسألة التلقيح. نور، واش خديتي اللقاح؟ واش تلقحتي؟ خصني نقول لكم ان هذه المساله كتبقى شخصيه، وهذه المساله حريه شخصيه لكل فرد، يعني كل شخص هو اللي عنده الحق على انه ياخذ القرار بالنسبه للقاح، واش يديروا ولا ما يديروش. بالنسبه لنا احنا كاصحاب قنوات، احنا ماشي لا دكاتره ولا اطباء ولا اصحاب الميدان باش نفتيو ولا باش نعطيو الافتاء، فقط كما قلت لكم النصيحه اللي نقدر نقول لكم هو ان كل شخص يبحث على راسه، كل شخص يبحث على نفسه، كل شخص يعطي راسه واحد الوقت ويبحث. اكيد سبل المعرفه كثيره وكثيره وكثيره. علاش ولينا كنبغيو دائما ناخذ المعلومات جاهزه على طبق من فضه؟ علاش ما نبحثوش بنفسنا؟ علاش ما نتعلموش نتحملوا المسؤوليه ديال نفسنا؟ حنا الا خدينا شي حاجه حنا اللي غادي ناسوميو النتائج ديالها، باش ما نقولوش لا راه داك السيد قال لنا ديروه، داك السيد قال لنا ديروه. حيت بزاف صراحه كنلقى الاسئله حتى في يعني في بعض القنوات ديال بعض الدكاتره، والدكاتره ما كيجاوبوش. علاش؟ لان كتبقى حريه شخصيه، ما يمكنش الانسان يقول لك لا سيري ديري هذه ولا ما ديريش هذه ولا ديري هذه، ولا كتبقى دائما المعلومات كتبقى دائما انسان كيستقيها من المصادر اللي هو مقتنع بها. كتبقى مساله اقتناع بالدرجه الاولى، مساله اقتناع. ولكن نقدر نقول لكم بعض الاشياء اللي قالتها لي الدكتوره، بطبيعه الحال الدكتوره ديال الحجامه اللي انا متبعه معها. فلقيت واحد السيده دايره الفاكسان ولقيتها معايا في لاصال داتونت، وانا سولتها سقسيتها قلت لها واش دايره الفاكسان؟ قالت لي اييه انا درت الفاكسان. وقلت لها جيتي ديري الحجامه؟ لان اغلبيه الناس سمعوا على ان الحجامه من بعد الفاكسان هي مفيده، على الاقل كتنقي الدم، كتصفي الدم، اشياء كثيره. الحجامه عندها واحد الادوار اكثر من رائعه. وانا بنفسي شخصيا وقفت على اثار الحجامه في الحاله ديالي انا. فبطبيعه الحال دخلت عند الدكتوره كما قلت لكم وسولت الدكتوره، قلت لها عندي لا فامي ديالي، بطبيعه الحال عندي الناس ديالي اللي قراب ليا عاملين التلقيح. فسولتها قلت لها شنو يقدروا يديروا الا بغاو يجيو يديروا عندك الحجامه؟ قالت لي ممكن يديروا الحجامه، ولكن بعد ما يدوز 10 ايام او بريتو شهر على الجرعه الثانيه. اكيد انا سولتها قلت لها علاش بالضبط هاد لا بيريود دكتوره، علاش شهر من بعد الجرعه الثانيه؟ قالت لي لان الفاكسان كي يعني بليتو كيمشي ديريكت السيستم ديال المناعه او الجهاز المناعي. فالحجامه مباشره ملي كنديروا الحجامه هي المناعه. خصكم تعرفوا ان الحجامه هي المناعه. كاين اجساد اللي ما يقدروش يصبروا للفاكسان وفي نفس الوقت الحجامه. فلهذا هي تفاديا لاي اضرار جانبيه او اشياء اللي تقدر توقع مضاعفات، فهي كتقول على ان الحجامه كدار من بعد شهر من بعد الجرعه الثانيه. اذا هذا من جهه ثانيه بطبيعه الحال انا سولت لي ميدسان ديالي، انا كاين عندي نورولوج، كاين عندي لوفتالمو، كاين عندي لوغيل، كاين عندي حتى الدكتوره جينيكولوج ديالي. فبطبيعه الحال الملف الطبي ديالي اون فوا كنحطو في الطابله، انا اطباء ديالي منعوني كليا باش ندير اللقاح، لان الحاله ديالي هي جد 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 معقده، حاله اللي اصلا غير مشخصه والامراض ما معروفينش. يعني بالنسبه للحاله ديالي انا ما نقدرش ندير الفاكسان. هذا هو التشخيص ديال الاطباء ديالي. بطبيعه الحال عندي دي بابي ديالي اللي كل طبيب اللي هو خاص بيا بطبيعه الحال كيكتب لي على ان ما يمكنش نهائيا ندير انا الفاكسان نهائيا. فكما قلت لكم باش نرجع لكم نفس الموضوع،
الناس اللي داروا الفاكسان وبغاو بعض النصائح اكيد انا دائما غنوجهكم للقناه ديال الدكتور محمد فايد شانيل، لانه هو الوحيد اللي مرخص ليه باش كينصحكم. ولكن الاشياء اللي بطبيعه الحال اللي نصح بها وعاود نصح بها هي اول شيء الحجامه ثم الحجامه. نصح بالنظام التغذيه الصحيه، نظام الطبخ الصحي. نصح بان الناس اللي داروا الفاكسين يبتعدوا عن اللحوم، يكونوا نباتيين 100%. كذلك نصح الدكتور محمد فايد من غير هذا الشيء، نصح بالرياضه، بالحركه، الحركه. فبطبيعه الحال هاد العوامل الى جانب اننا كناخذوا البروبوليس، المكملات الغذائيه. من اهم المكملات اللي نصح بها بروبوليس، غذاء الملكات، لوميغا 3. هادو هما البروتوكول اللي بطبيعه الحال هو كنصنفوا في 7 ديال النقط اللي هي اساسيه واللي انا ذكرت معكم. بطبيعه الحال كنقول لكم سيروا دخلوا لقناه الدكتور محمد فايد باش تستافدوا منه هو شخصيا، والناس تحاول انها تبحث ودير مجهود شخصي منها باش تلقى الجواب ديال اي سؤال فيما كيخص التلقيح. واش ندير التلقيح ولا ما نديروش؟ رانا خفت نديرو. واش كتنتظروا على ان مثلا انا كصاحبه قناه او اي شخص كما كان انا قلت لكم انا ما غاديش تسمعوا اي جواب؟ فالمصداقيه انا كنعطيكم واحد الجواب بكل صدق. انا شخصيا جاوبتكم بكل صدق وبكل صراحه، ولكن ما يمكنش لي ننصحكم. انا قلت لكم عندي حاله خاصه وانا لا ميدسان ديالي منعوني انني ندير الفاكسان، ولكن ما نقدرش نقول لكم ديروه ولا ما ديروهش، واش يصلح ولا ما يصلحش. هادشي انا غير مخول ليا باش نقولوا لكم. فكنقول لكم على ان الانسان الى بحث كيلقى الجواب ديالو، وانا كنبحث ولا زلت كنبحث وعندي اسئله كثيره بطبيعه الحال حتى شي واحد ما غيقدر يجاوبني عليها. انا بنفسي عندي اسئله جد معقده سواء عن الحاله ديالي كمريضه امراض مناعيه او كمريضه امراض غير مشخصه. لان ملي كنمشي عند الطب الباطني الانترنيست وكيقول لي انت عندك واحد الحاله جد معقده وحنا كاطباء مازال ما قريناهاش ومازال ما عرفناش هذا الشيء، فما يمكنش نهائيا. حتى دولي بخان ما كناخذوش. انا دولي بخان ممنوع عليا، فما كناخذ حتى شي دواء حاليا. انا ما كناخذش حتى شي دواء لان لاحظت راسي اون فوا الا خديت غير اي دواء كيف ما كان الحاله ديالي كتعقد كما كنقولوا كتاخر. فلهذا انا اختاريت انني نعيش باشياء طبيعيه، واختاريت انني نعيش حياتي هكا. اختاريت على انني نبقى غاديه في هذا السيستم هذا، واختاريت على انني انا نتحمل مسؤوليه راسي. ولكن باش نصح الناس ونقول لهم ديروا بحالي وما ديروش وما تفعلوش وما تركوش، لا، هذه مساله ما يمكنش نهائيا. اذا نهايه الفيديو نتمنى انني نكون جاوبتكم. كنتمنى انني الاخوات اللي طرحوا اسئله في الفيديوهات يكونوا لقاو الجواب. شكرا لكم والسلام عليكم.